بالنسبة للناس اللي كيسولوا فين يتقضاو بالجملة، في كراج علال القصريات كاينين هنايا في كراج علال. هانتوما كلشي هنايا راه فيه القصريات. هاد الطريق ديال الترامواي يلاه حلوها. في هاد الصف هذا كتلقاو قصرية السلام، قصرية السلام اللي فيها مواد غذائية بالجملة، وقصرية الأمراء في الفوق حدا معهد حاتم. قلت لكم هاد الصف هذا، هاد الصف هذا اللي غادي هكا معاه غادي يطلعوا، كاينه تما قصرية السلام اللي فيها مواد غذائية قلت بالجملة، وفيه قصرية الأمراء بالنسبة للناس اللي باغيين يخدموا ال commande، وكاينه تما قصرية الشمال. وفي الفوق كلشي كطلع حتى الفوق حتى ال rond-point، كدور على اليسار كتلقى الحبوس. هاد الجهة هادي، هاد الجهة هادي، هاد الجهة هادي. وهاد القصريات اللي قلت اللي كيديروا ثمن الجملة بال commande هنايا كيجمع، يعني كتجمع بال pièce. هادي راه هابطة حتى لتحت، وهذا مكان. وهنا راه عطا الله القصريات. هنا رواق، هنا رواق التوزاني شد من الفوق لتحت. تيبانوا لي البيجامات هما اللي معلقين على برا، دايرينهم في الواجهة. كاين هنا قصريات عزيزه، عطا الله القصريات هنايا. المهم غتجيو لهنا هذا الشارع هذا راه غادي تسولوا، عطا الله السلعة، عطا الله الناس اللي كيبيعوا بال commande بالجملة بال détail، غتلقاو كلشي هنايا. وتيكون حتى السوق ديال الليل هو اللي قلت لكم كاين تما هنايا. يلا حلو، يلا dernièrement الصيف كنت هنايا ما حلوش. قلت لكم هنا على طول ديال هاد الشارع راه كاين السوق ديال الليل، كيجيو مالين المصانع ومالين الخياطة كيبيعوا هنايا السلعة بالثمن ديال الجملة. هادو اللي كيبيعوا هنايا بالجملة، هادو اللي كيبيعوا هنايا بالجملة الثانية عند هادوك عند من كيتقضاو عندهم quantité وكيعاودوا البيع، وهما كيعاودوا البيع في المحلات.